الزلف الأول، الزلف الأكوانت. السلام عليكم الإخوة والأخوات وكل الجزائريين، يعني في الربع الوطن، الشرق، الغرب، الجنوب، الشمال، من تلمسان لتبسام تيزي وزو إلى تمنراست. الجزائر الجزائر موحدة، الجزائر موحدة، الجزائر موحدة لا تتجزأ. هذه اللي دارها قبيلي عبان رمضان، الله يرحمه ويرحم كل الشهداء. voilà. أما فيما يخص ال live تاع اليوم، signal، وواحد يقول لك بان ال volant تاع الطوموبيل، واحد يقول لك signal، كل واحد واش يقول لك، mais معليش راني في الميدان. شوفوا يا بني هجرس، يا أيها الذين وفية تيجاني، اليوم جبد خريبك من 2019 إلى يومنا هذا. بيبا ميشلي، بيبا بي بي با ميشلي، وجاك الحقيقي هو عندي. شفتك في تيزي وزو ضحكت، تفكرت لي فيديو تاعك ولا ضحكت، شفتك في la tour دوري مع صحاب الصاروخ، انا هذيك على بالي. زيدي بعض شيء، بعض الكلاب من كندا ارهابيين، j'assume، ارهابيين تاع جماعة ارهابية، هما اللي حرقوا منطقة القبائل في 2021، هما قتلوا جمال بن اسماعيل، هما زادهم حرقوا و و و و اليوم جبدوا كلش le trésor. كنا هذا ندير نداء لكل مسؤول الامن، يعني بصفة عامة مسؤول الامن، سواء la gendarmerie، la police، المخابرات الداخلية، و و و و إباء راهي تحوس وفية تيجاني، راهي تحوس تهرب من البلاد عن طريق السريع. حاضروا وحدكم كيما هرب حسني هذاك بوليسي النقش هذاك تاع الرشاد تاع تيبازا، و و و جماعة وبزاف جماعة. دوك نعاود اليوم ندير لكم live à 18، اليوم الأربعاء 24 juillet 2024 على ساعة 6 مساء. إلى الملتقى.